أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض. ما شاء الله. والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. ما شاء الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ولله ملك السماوات والأرض. والله على كل شيء قدير. سبحان الله. سبحان الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله. ما شاء الله. حياك الله. الذين يذكرون الله. سبحان الله. إن في خلق
حياك الله. ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا. سبحان الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. سبحانك فقنا عذاب النار. ما شاء الله. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من سبحان الله. ما شاء الله. حياك الله. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ما شاء الله. ما شاء الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. خذ. ما شاء الله. ربنا
إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. ما شاء الله. حياك الله، بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحيها والقمر إذا تليها والنهار إذا جليها والليل إذا يغشيها والسماء وما بنيها. سبحان الله، ما شاء الله، बहुत अच्छे, माशा अल्लाह. والسماء وما بنيها. سبحان الله. والأرض وما طحيها. والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها.
حياك الله. قد أفلح من زكيها لا إله إلا ما شاء الله. والله أكبر والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. خلق الإنسان من علق. اقرأ اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله.
اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ما شاء الله زبردست سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله سبحان الله. جزاك الله حياك الله. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. سبحان الله سبحان الله. ذلك